شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله كونوا زين. طبعا اليوم احنا بلعبة توكا بوكا. اشتريت بيت جديد واشتريت اشياء جديد، هسه هتشوفونه في الفيديو. وغيرتها عائلة، كان 3 عائلات صار 5 عائلات. يلا نبدأ. وصلنا البيت، هذا بيتنا، هذا بيتنا. ايه هذا بيتنا. يلا نطبق، يلا. آسفة قطعت عليكم فيديو لأنه أكو بيبي صغير، يعني هم 6 عائلات مو 5، غلطت. يلا مشي، يلا. واو هذا بيتنا، اكو 2 طابق، لا اكو 3 طابق. واو يا اخي نطب. هنروح اول شي طابق ثاني. هاي دواني ويا مطبخ. ها؟ واو انتو شوفوا دوانية، انا راح اشوف مطبخ. مطبخ يم دوانية، حتى حاط الها يا بيبي مالتي. حلو كلش عجبت. اشوف بعد شنو اكو. واو حمام، كلش عجبت. شفتوا؟ حتى اكو فد خياطة الي. يا خلنا نروح نطابق ثالث. حتشوفوا احلى طابق. اوه هذا طابق ثالث بغرفتنا. هاي غرفتنا. واو غرفتنا حلوة. أنا راح أحط بيبي. نام نام. أحمد أنت غرفتك يمنا. قال اسمي. واو حط عمود أدرس، بس هم شي حلوة. أوه. ليلى يم غرفة أحمد. يم غرفة أحمد. واو حلو غرفتي، حتى بيها هاي. واو حلو حلو حلو. لولو انت غرفتك شمنا ينكو. واو غرفتي بالبلكونة. ما نخلص مدرسة، خلينا نفتح مجال. واو بيها ايبادي، كاميرا، تليفوني، هدومي، جنط، كلش حلو. انا من هسه جتني نوم. حطت راسها. خلينا انام. أوه. بالصراحة عجبت واجد. خلينا شوي أقض عن الأقل. ما جاي ينام، عم قعدت على النقال. هقعد على ال Play 5. Okay، هقعد على ال Play 5. ما جايت النوم، عم اقعد. خليني ادور موبايلي، وين كان؟ موبايل او iPad احسن لي. لا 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 لا، هاي جبت غرفتنا ولا تخبل عاشت ايدك. شاب بالك ذوقه حلو. منه مكياجك نفتحه، مترس مكياج. عاد اشتريته جديد. واو، شنو هاد؟ افتح افتحه، هسه افتح. واو، كلش حلو، عاشت ايدك. شاب ذوقه حلو، احسن شي ذوقك. رجعه نسده. عندي الريحة إلي، نفتحها نحطها، نرجع. شو رأيك؟ حلو. راح أشوف أنا راح أشوف حالي نايم. واو حبيبي نايم. خلي أنزل شبقته وأحطن هات. نام شفه، أنا راح أشوفه. يا تعب Play 5. Play 5. أنا هيك علمتك يا كلب. يابا أنا علمك صوت، أنا حطيتك Play 5. راح أشوف هذيك. انتي همين؟ أنا هيك علمتكم. بابا والله يمكن. خلينا نروح نشوف هذيك، إذا والله نفسكم أو قاضى نقال، والله أحسن منكم آخذ نقال Play 5، كل شي عندكم. انت من نفسك؟ بابا سوچ انا حطكم نقالات، شيل النقالات من هون. خير صار كلهم قاضين نقالات. والآن هم عصبوني، هسه اروح اجيب كرتونة حطهم. يروح جيب كرتونة. عليكم ليلتكم سودة. جبت كرتون راح سرة اخذ. يلا طيني كل شي عندك. هات ماما. وخر طين الثاني، طين هاد. اصبر عندك نقال محسوب. يلا بعد ما عندك شي. يا اقعد ادرس. تمام. شوفين شو ادرس. عافية. انت الثاني هم تعطيني ايباد نقال. هذا ماما. هاك. يلا هسه قعدي درسي. تمام. شفتيني شو ادرس؟ اخر وحدة هذيك. يلا طيني انتي. هات ماما. وين تليفون بعد؟ هذا التليفون. يلا نفس شاطرة على دراستك. تمام تمام. شوفيني شو ادرس. ها قعدت. انا اعلمكم. شلون نحطهم بمكان سري؟ انا عندي. حط كلها، حط الكرتونة كلها. خليني شوي اقعد على النقال شوي يرتاح قلبي. اوف تعبت من الدراسة. عوف دراسة دراسة زراب. انا خليني اسوي ميك اب. انا احب الدراسة بس ما انا احب واجد دراسة، بس قلت شوي نقال بعد احسن. اقول لك شي، ترى من الليل حتى الان، من الصبح حتى الان قاعد يدرسون. اروح اقول لهم نامون. اي والله روح قول لهم خلينا ينامون. عافية عافية ابني، يلا تقدر تنام. حاضر ماما. خلنا على الثاني. يلا حبيبتي يلا كافي دراسة. حاضر ماما، إن شاء الله أجيب علامات زينة. حبيبتي هذيك آخر وحدة. سمعت صوت ماما. حبيبتي يلا نامي. حاضر ماما. كله نام، يلا دون ننام. وباي. هيك خلص فيديو. كلهم نايمين. وباي.